السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا البارد، 51 الجزء الثاني. لا قبل العقد مال السيد بيومين راهب انطانا خبر جهزنا كل شي. اتفقنا العصر يجيب السيد يعقد لنا الساعة 1 الظهر. رحت الصالون، أجرت بدلة وحفت لي البنية وسوت لي تسبيحة بسيطة ومكياج خفيف. رسمت عيوني بزر برز لونهن. جبت العينة صار عبالك رسمت العيون الناعسة كلش حلوات. بالثنتين ونص رجعنا جابنا محمد، لقيتهم جايين قاعدين بالاستقبال، بس عمتي وفاطمة بالصالة يم أمي. عمتي وفاطمة هلهلن وطشن الشكليات قعدت على الكرسي ما عازمين أي أحد بس بينهن. اجا رافد براسي قال قومي يم باب السيد حيعقد الكم. قلبي أحسه يريد يطلع من سبعته دقاته وخوفه ورهبة، كأنه أول مرة أتزوج راح. عقدنا السعيدة حالة أصوات الهلائل شوية ودخلوا أخوتي وياهم راح. ظليت خجلانة ومدنقة ما أقدر أرفع راسي أستحي. سجى حضرت ميز وسوت الكيك ورتبته. إجا قعد يمي، بس ريحة عطرة ترسل خشمي. عبالك يسبح بالعطر. طلبت من عمتي تنطي علبة مال الحلقات، أخذها منها طلع حلقة. مديت إيدي تبعش، حسيت بس ضغطها بإيده. بعدها لبسته الحلقة. أباها بقولكم ترى المرة وصارت حلالي. أريد أحكي وياها وحدنا. محمد تراه هسه مبطل وضحك. راهب فاته كله السوم. أبو جاسم ترى هسه آخذها وياي. لارا أسمع وميته خجل راح قدام الاستقبال. ومحمد ورافد قعدوا ويا عمتي. أخذت شال أمي وخليتها على متني، لأن البدلة على ظهرها فضيحة بس صدرها عالي. استحيت من اخواني. قمت رجلي واحدة تطق بالثانية. مجرد ما فتحت باب الاستقبال انجبت ايدي بقوة. كل شي ما فهمت غير انا بحضنه وجاي يطبع قبلاته الملهوفة على وجهي. بدت ابعد بس اتخردلت وضعت بيده. صرت ببداله بكل حب، أبادله بكل حب. ابتعدت مني، حط قصته على قصتي. راهب وأخيرا رجعتي لي. لارا ما مصدقة. راهب ليش أنا مصدق؟ لارا وربك ما أتحمل أكثر العبث نسوي بعد عرس محمد. فاطمة إذا نعبس سوا بعد أحسن. لارا ابتعدت عنه. لا فدوى خليها ورا عرس محمد، أريد أجهز نفسي. راهب هذا هو أبويا يجرالك ترديه هو تالي نظل مصمود عنه بسبب هالعبث. لا راهب شكو. لا ليش تقول مصمود عنه؟ أكيد قصدك بابا. راهب هسه أنا جبت طاري أبوج لو قلت عمه. ترى ما أسمح ليش تحجين عن عمي حبيبي. لا باوع لي صفح هسه صار عمك حبيبك. راهب هسه جاب أبوج بالنص. خلينا فرحانين. راهب بعدها طلعنا يومهم قعدنا شوية وراحوا ما قبلوا يظلون الليل. مرت الأيام وأنا راهب أحلى ما يكون صار إنسان ثاني. أتمنى بس يقترب موعد العرس وأروح يمه. أمي من البداية اتفقت ويا عمتي زواج مال محمد وفاطمة بشهر رابع يكون. فات على وفاة مهند سنة وكم شهر، وفعلا ما ضل غير أيام العرس. وصادف كورونا متحملة الساحة بعد ما منتشرة كلش بالعراق. بس نسمع بالأخبار على اليوتيوب إنه الصين هواية صاروا ضحايا بهذا المرض. الله يكفينا الشر. الأسبوع اللي يجي عرس محمد جهزنا كل شي، بس اتفقنا ما نعزم لين بداية المرض. قالت الناس مرعوبة الدرجة كلش كبيرة، ممنوع تتجمعات. فثلاث ساعات صارت حد حنة فاطمة يم أهلها. وثاني يوم نسوي عرس. نسوي حنة لمحمد والخميس العرس. بيوم الحنة رحنا من الصبح، وقبلها اشتريت فستان أسود. عجبني هذا اللون لأن الفستان روعة. عمتي هم ما عزمت غير أم قاسم وكم وحدة من جاراتها. العصر أخذنا راهب للصالون، طلعت عينها بالمراية. عمتي يمه قاعدة كل شوية وقلت لها، قالت له عينك على دربك لا تموتنا. هو خربان ضحك مقضيها يدز بوسات بالهواء ويغمز. وصلنا للصالون، هو راح قبل ما يروح. وصلنا ألف وصية لا طبعا بين ما أجي. لفن نفسشن وغطن وجوهجن يبو يمشي ويوصي. جهزنا فطومة وطلعت تخبل. بدلنا الوردي، بدلتها الوردي وأنا مكياج طوختها. وهالمرة خاصتها الحمى حتى تبرز ويا الأسود. ساعتين ورجعنا. اتصل بعمتي لبسنا فاطمة غشوة وخاصة بالبدلات، وأنا لبست شالي وعباتي وطلعت. ونرجع السيارة لورا عن الشارع حتى ما حد يشوفنا. صعدنا هو رجع عدل بالمايه. ابتسم وعاض شفته خرب الذوب من يسوي هيج حركات. شغل أغنية أريد أتزوج وأفرح.
يغني وياها ويطقس إصبع، والحجية أخذها الواهز وتهوس وتهلهل. وصلنا للبيت، نزلنا فطمة ودخلناها للصالة، وهو وإخواني قعدوا بالاستقبال. بدت الحنة أنا وسارة، خبصنا الجو خبص. طبعا أنا فرحان العبس هي واضحك. خوات فاطمة ما حضرت أبد ولا أهل. هسه ما أعرف شنو السبب، لأن ما سألت فاطمة. رحت المطبخ أجيب الكاسات الماي، انفتح باب المطبخ ودخل راهب. أبور جهة الباب اللي يكون جهة الصالة، راح سده واقترب مني. طوى خصر باثنين ايديه، هو مندمج يبوس، وانا عيني على باب المطبخ، خاف يجي واحد من اخواني. تالي دفعته قوة وانهزمت، اسمعه يدمدم ورايه. بالليل انا وفطوم جهزنا جنطها، وعمتي مقابلتنا وتبكي. خطية صعب عليها فراق بنتها. قلت لها عمه عليش تبكين، انا راح اجي مكانها. عمتي وفاطمة يضحكن علي. بالليل نايمين. اتصل راهب تعا يمي. لا ما اجي. راهب تجين لو اجي اسحلج. لا بعزة. راهب فشلة شلون اطلع. راهب زلمتك ولك مو صاحبك، وانا وخايفة مستحية. يلا تعاي راح احسب للخمسة والقاك يمي. اذا ما اجيتي تدرين شنو اقدر اسوي. لا بس صدق قبل ما اجي ما احكي بسرعة. وصلتني معدتي خرب، باوعت بروحي لابسة التراك. شكلي يضحك، عدلت كفشتي لا يخترع نص الليل ويلغي العبس. فتحت الباب على كيف، طلعت لقيته فاتح باب غرفته. باوع لي اشياء اللي تعاي وهو مبتسم. وصلت يم الخوف زاد، دبت وجهي. ردت ارجع، ما حسيت غير حط ايده على رقبتي من ورا. لزمني حيل، رجعني دخلني الغرفة وسد الباب. راهب كل ظنك تنهزمين. لا بعرف راهب اريد احكي. شتريد عيب لا تقعد فاطمة انا احكي، وهو لازمني من ايدي متوجه للسرير. قعدني وقعد يمي، عيونه مركز على شفايفي، تخبط وضعي، دقات قلبي زادت. باسني غمضت عيوني، بادلته وضعي وياه، وضع بلمساته وهمساته، ويهمس باسمي بصوت ثايب. فزت فزينا على صوت دقات الباب. طفرنا اثنين مثل الحراميين. هو راح يفتح الباب، صدمت ومتت خجل من شفتها عمتي. الحجية سودة بوجهي، خانس على الفرخة نص الليل. شكو تعي أما إجابك ما تقليني، ترى ابني وعارفة ما يقعد راحة. يلا امشي قدامي، وانت كض روحك واصبر للعبس. راهب اضحك، والله حجية هادمة اللذات. انت بس همزين نقدتيها، لو باقية شوية ما اضمن روحي. الحجية هو من دشيت غرفة اختك، ما شفتها موجودة، عرفت حاصل البت يمك. لا متت خجل وهو يضحك. رجعت الغرفة وعمتي تضحك، قالت اذا صح ليش لا تربحين تركضين. هزيت راسي وانا خجلانة. تالي عافتنا وطلعت جتي رسالة منه. راهب قطعت علينا اللحظة الحجية. بيوم العرس أخذ الفندق واللي تدق الباب أجنزه أم محمد. لا صدق، ضحكت وبين يحكي بحبقه. ثاني يوم رجعنا لبغداد، لأن باكر زف المال لازم نحضر نفسنا. بيوم العرس قعدنا من الصبح، ولأن هم يلا نطلع للنجف. محمد راح حلق ورجع. أمي تهلهل، وأنا وسجى صدق أجواء الفرح حلوة ما ينشبع منها. بعد صلاة الظهر طلعوا للنجف كم سيارة مع عازمين هواي جماعة. محمد ينعدون على أصابع. أنا ما رحت لين أجهز العش. المغرب رجعوا دخلوا السيارة مال الزفة للبيت، وأنا صرت عجوز عرب. ركض جبت الماي وحضرت الدجاجة والسكينة حتى نذبحها جوا رجلي فطوم. خطية مبينة خايفة دخلناها هي وعمتي، ومحمد لزمها تعشت العالم وراحت بعدها. زفيناهم لغرفتهم. انتهى زواج محمد وفاطمة، واثنينهم يخبلون. بيوم سألت فاطمة على الأحلام وزهرة عجب ما حضرن عرسها. فاجأتني كلامها، قالت رايحانة مسوية غلط نفس قبل، وهالمرة أبوها لزمها مجنزها كتل وحابسها بالغرفة، بس ينطوها الأكل من الباب. وأحلام ما تقدر تعوف البيت، محتل من المشاكل وتجي تحضر العرس. وزهرة رجلها انذاب عنده، وما قدر تجي بنفس الوقت. هما اثنين ما قابلات على زواجي من محمد بسبب خلافنا القديم. تعجبت على وقاحة ريحانة كل ذاك الوقت، من ضرغام ضرب من ضرغام، وما تابت. وخطية حتى أخوها رجع نقل دوامه للبصرة في سبيل تبقى قدام عينه. بعد أسبوع راهب اتصل قال راهب حضري نفسك الأسبوع الجاي عرسنا، لأن كورونا طشت بالعراق هواي مصابين. لا راعة وتريدني هسه نعرس، لا هوسة ولا شي، مثل واحد زعلانة ورادها. لا عيني، لا عود كم يوم وتخلص كورونا وبعدها يتم العرس. راهب جاء السمعين زين، وحق أبو فاضل راح انتظرك بس هالشهر.
لأن أكون الخطية أريدها تفرح. بس بعدها لو تنصاب أنا وياه، ننصاب أنا وياك، هم راح يتم العبس. لو عرف عبس عليك بغرفة الحجر الصحي. لا متى الضحك وهو يحجي بحرقة. وفعلا يوم ثاني، يوم بعد يوم، المرض ينتشر وراها بكل ما يتصل يقول لي ها ايش قال بهلول؟ مو قلنا حتى نفضها من زمان؟ تالي استلمت وحددنا يوم بشهر رابع، ما عازمة ولا واحد، فقط أهلي وأهلها. وبيوم الحنة سوينا، وهي حنة وهي زفة. أجبت بدلة وبيضة وباوعلة فرحانة، لأن أول يوم ألبسها وأنا فرحانة، وفرحتي ما ساعدني كانت فرحة. فترة وحضرت طلعنا من بغداد النجف على خويتنا. حتى أهلي محمد إجا وياي. أمي قالت انتي رايحة لعمامك مو الغريب. فبس عمتي وفاطمة رجعن ويانا بسيارة الزفة، والحلو كنا لابسين كمامات وكفوف. وصلنا البيت المغرب، لقينا سارة وأم قاسم وزهرة وأحلام، بس ريحانة ما موجود. الغريب زهرة وأحلام تلقني بالسلام، حلو عكس قبل. بداخلي قلت سبحانه مقلب القلوب. دخلنا الجوا، وراهب راح يم جماعته عازم كم واحد قليلين. الساعة 10 صار موعد الزفة. بدأت أتقيأ من الخوف، ولا كأنه كنت مرته. اللي يشوفني يقول أول مرة يزفوها راهب. بس والله أحس أن نفسي مرعوبة. وصارت فاجأتني، خذتني عمتي، تفاجأت بيها. أتخبل كله مجهزة موجودة، ذوقه كلش حلو. قعدت وقلبي ركض من الخوف. عمتي طلعت وفطومة عدلت مكياجي شوية، وسمعت صوت الهلاهل معناها زفوه. فاطمة أضحك شبيك؟ وجهك انخطف. لا راح أموت أنا فاطمة، ولا كان متزوجين قبل. انفتح الباب ودخل راهب، وصدق شوفته تذهب. فاطمة باركت لي، باست راسي وقال لها لو نحترق احنا انا لحد ادق الباب وقولي لامك هم. لا فاطمة ضحكت وطلعت يمون عليها لان اصغر منها. وبقيت مدنق من سماع صوت طقة القفل مال الباب. ارتعد جسمي من الخوف، رفعت راسي بوعت له. نزع السترة ما تعلقها واجا يمي مبتسم. قعد بصفي، اخذ ايدي رفعها باس باطنها. بعدها عشنا دوامنا الحب واللهفة. اندمت بكل شعر راسي على سنين تركت بيهن. شقد حاولنا نبتعد، بس حبنا يرجعنا لنفس النقطة. مرت الأيام وأنا راهب عايشين بسعادة ما تنوصف. رغم تغير صار يضحك ومرح، بس أبقى أخاف منه وهابه. بيوم عرفت بالصدفة أنه غزل رجعت النفس شغلها. استغربت هاي الإنسانة بعد ما الله هداها، رجعت النفس مستنقع الرذيلة مرة ثانية. أتأكد أنه عمره ذيل الشلب ما ينعدل. غيبتي على راهب زادت، لأن ثاني شهر زواجنا انتقل للنجف وترفع برتبة رائد. صار كل ما يتأخر شوية ما يرجع للبيت. نار الغيرة تاكلني، ومن يجي أنزل وياه تحقيق. وين كنت وياه؟ ما كنت وياها. مو راهب هي منو؟ لا غزل راهب. استغفر الله. وجاب نعال على بالك هسه يابا، وداعتك ألف غزل ما تغني، لأن تابسة قلبي وعيني انتي. لابا اي اضحك علي بسوالفك، راهب اضحك ولك والله زلم بشوربة بزنبخة مني كلها تتراجف، وانتي قد كف ايدي ما قادر لك. لابا بعدها يعرف كلماته شلون يكسر الزعل. مر على زواجنا 4 أشهر ونص. قاسم ترفع ويا راهب، واثنينهم انتقلوا للنجف. سارة حبلت شهرين ومات ببطنها بسبب داء القطط. كنا تأذينا عليها، لأن كانت كلش فرحانة بحملها، ومن مات الطفل تأذت. فطومة ما صار حمل وراجعت مرة هي من ذاتها. محمد قالها بعدنا عفسان، بس هي تخاف تقول ده أكبر. خاف بعد ما يصير عندي أطفال. أما شلون عرف راهب بنشر رواية فترة زواج فاطمة. بتهم بدت يومهم، وتركت موبايلي على الشحن. من رحت أخذته شفته بيد راهب يقلب بي، ومبين من عيونه ضايج. نهض من مكانه ووجه لي الشاشة قال راهب ناشرة قصتك. لا ما بيها مجال أنكر، لأن محادثة الأستاذ علي الفتلاوي كلها يمه. وبعدها ست زهراء أخذتها كملت. قلت له بس ما حد يعرفك راهب. شلون ما حد يعرفني والقصة واصلة فوق المليون؟ شلون تصرفين من كيفك بدون ما تاخذين رأيي وياك؟ لا والله ما حد يعرفك ولا يعرفني، لأن تغيرت الأسماء وهواي شغلات خفتها فتاة الكاتبة. حتى ما حد يعرفنا. راهب والأشياء ما حد يعرفنا. أم محمد كلها متابعيها تحجين صدق انتي. خلي تحذفها لا اشتكي عليها، وعلى اخوها بالعباس اقلبها
عليكم. لا بقى صديقي، ضجت. قلت لا خلاص، راح أطلب تنحذف الرواية، وعبس ماكو. ضلينا الأسبوع ما نتحاشى، إلى أن استسلم من قراءها وتأكد الشخصيات هويتها الحقيقية. صعب التعرف عليها. قاسم ما عنده علم موضوع النشر، وحتى صورته أخذتها من موبايل راهب، دزيتها للكاتب. بعد فترة يلا لقينا شبه شبيه إليه، بس راهب ولا كلش بيه شبه من ملازم مصطفى علاء. بس رهوبي أضخم صاحب متون وعراض وعضلات في اليدين. لهنا وتنتهي قصتنا. أشكر الست زهراء وأخوها أستاذ علي لأن نطور رواية حقها. ما كنت أظن أن راح توصل هيجي نسبة من المشاهدات. إلى هنا تنتهي الرواية أو قصة راهب. أشكر الكاتبة الرائعة زهراء الحسناوي على كتابة هذه الرواية. وغضب أشكر كل من تابع وتفاعل بالقناة وياي، وأتمنى ألقاكم في قصص جديدة.